ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرد اتكلم عن ملخص الجولة التانية من الدوري الانجليزي، فيلا بينا. بدايتها انا هبدأ بفريتي بصراحة. ممكن تبقى شوية ان ده تحيز حصل، بس هي برضو اول ماتش اتلعب في الجولة خالص. تشيلسي وويست هام، وفوز تشيلسي على ويست هام بنتيجة 5-1. بداية وكل لعشاق الفانتزي وال60% من اللي بيلعبوا فانتزي وشجعين تشيلسي، قبل المباراة ب5 دقايق يجي علينا خبر كالصاعقة، وهو إصابة كول بالمر في التسخين. لا مؤاخذة في اللفظ، لا مؤاخذة ايه في اللفظ. طبعا مشجعين تشيلسي كلهم مرعوبين، وانا واحد منهم. هو بالمر اتصاب. واثق في فرقتي 100% 100% واثق فيه، بس تتخيل كده عندك لعيب زي كول بالمر اتصاب قبل الماتش. زي مثلا لو فكرنا بنفس الفكره في ارسنال، ساكا مثلا اتصاب. ساكا فعلا اتصاب، بس مثال يعني ساكا اتصاب قبل الماتش. زي السيتي هالاند اتصاب قبل الماتش. اللي هي نسبة كبيرة من قوة الفريق اتصابت قبل الماتش، ونزل مكانه الشاب الصغير هو ويليام استباو. بدأ الماتش مش أول 10 دقايق احنا مركوبين كرويا من جراهام بوتر. وقبل الماتش، ولو أصدقائي بيتفرجوا على الفيديو ده هيقولوا لكم إن قبل الماتش أنا بقول أنا مش عايز ألاعب جراهام بوتر. ليه؟ مش عشان جراهام بوتر مدرب فاجر، ولا عشان ويست هام فرقة جامدة، لأ. اللي أنا عارف حظي أنا بالذات، أو تشيلسي بالذات، اي مدرب كان بيدربني قبل كده واترفد بينزل يلعب عليا ماتش وبيخسرني فرق سكور، بيبقى ماتش كلح. وفعلا في الدقيقه السادسه جون من لوكاس باكيتا، شوطه جامده. طبعا حلوه في الواقف في الجون. انا اقول التشكيله، بس قلت يعني بفرش معاكم الدنيا كلها قبل ما ابدا اقول التشكيله. التشكيله بدات تشكيله غريبه، انا كنتش فاهمها، بس ماشي. بدا حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا بعيد. رفاعي الدسوقي، روبرت سانشيز يمين، وكانت تغييره غريبه، بس كنتش متوقعها بصراحه. هو مالو جوستو. 2 سنتر باكس، تشالوبا وتوسن. شمال طبعا الاعظم عبد الفتاح الجريني، ماركو كوكوريا. 2 في نص الملعب، وهو اعظم من انجبت الاكوادور، وهو كايسيدو. جنبه اللي انا مش فاهمه، ساعات تبقى كويس ساعات مش كويس، ساعات تبقى جامد، اللي هو انت مين يا اسطى فيهم؟ انزو فرنانديز. يمين ويليام ستيفاو العالمي، شمال بيدرو نيتو، في النص جواو بيدرو لعيب. قدامهم بقى هو ديلاب. اول ما التشكيله نزلت الرسميه اللي كان فيها بالمر يمين وجواو بيدرو هو اللي في النص قبل ما يتصاب، انا فرحت جدا. هتقول لي ليه؟ ان اخيرا انزو ماريسكا بدا ياخد باله من حاجات اللي الجماهير بتقولها، او اللي شايفها انا من وجهه نظري منطقيه، اللي هي ان بالمر ميزته، او 90% او 80% من قوه بالمر، ان هو بيجي من على اليمين ويقطم ويبدا يمشي اللعب، او يشوط او يرفع او اي حاجه. هي ميزته ان هو يبقى جاي من على الطرف. فلما لقيت بالمر مرمي على الطرف وجواو بيدرو هو اللي في نص هو الكام او الاسترايكر او السكند سترايكر اللي بيبقى تحت الاسترايكر اللي هو ديلاب، انبسطت جدا. قلت بس احنا هنشوف ماتش عالمي. انا مبسوط لان جواو بيدرو، انا من اول ما جه وانا بقول هو ده اللي هيلعب تحت ديلاب، مش بديل ديلاب او ديلاب بديل جواو بيدرو، لا هو ده عشان يكمل الحته اللي ناقصاه، هو الكام الصريح او الكام المتحرك او الشادو سترايكر، ويمينه بالمر الحته اللي بيتوهج فيها. كنت مبسوط جدا لما جت بقى اصابه بالمر. انا قلت الكوره معندنا، الكوره معند الولد. لما يجي انزو ماريسكا يلعبه صح ويلعب بالتشكيله الاصح، يحصل حاجه زي دي، اللي هو يتصاب. وايه مثلا مش في التدريبات، اللي هو مثلا حتى بتوع الفانتزي يلحقوا يبيعوه، لا، ولا بتوع الفانتزي لحقوا بقى، ولا بتوع الفانتزي لحقوا باعوه. كلنا لبسنا، ولا يعني، وكل بقى المشجعين بتوع تشيلسي اتفاجئوا. بس في الاخر انزو ماريسكا كمان ان هو دايما مجهز البلان بي. البلان بي بتاعته مين؟ هو ستيفان.
استفاو عمل ماتش حلو، استفاو عمل ماتش حلو. بس كان في حاجه في اول 10 دقايق زي ما انا قلت، ان احنا اول 10 دقايق اتركبنا كرويا، دي حقيقه. تشيلسي اتركب كرويا. عشان كده احنا في الدقيقه 6 اتشاط كوره من لوكاس باكيتا، حرفيا هو دي شوطه باك ليفت يعني، هو والوقفه بتاعته المكان ده مكان باك ليفت بيشوط، مكان صعب جدا حد يجيب منه جون. طبعا الفازا كابتن فازا روبرت سانشيز اللي واقف في الجون، ولا الهوا لا يهتم حته حلوف واقف ورا. ليه؟ يا رب ارحمني بقى، عجل بأمري عجل بأمري، عشان خلاص انا خلاص مش عايز اخش في حكايه الادمان، واخد بالك؟ وانا نايم كده اديها ما اقومش تاني. بجد يعني انا لحد دلوقتي نفسي افهم فرقه كان عندها 5 حراس، فرقه معاها فلوس جابت لعيبه كتير، فرقه مشت حارس زي بيتروفيتش اللي كان شايل الفرقه ايام بوتشيتينو هو وبالمر، بعته لبورنموث، ما جبتش حد. يورجنسون مش نافع، روبرت سانشيز مش نافع، وطبعا بيندرز الحارس الثالث مش نافع. انتوا بتعملوا إيه يا جماعه؟ طب يعني دوناروما الفري دلوقتي، يعني دوناروما حرفيا دلوقتي فري، هات دوناروما سهل، هات دوناروما لاعب عنده 26 سنه وفري، يقول لك هاتني، يقول لك تعالى هات انا فري. مفيش فري السنه الجايه، روح هاته هتجيبه ب 20 25 مليون، روح هاته. لا مش جاي معاهم، بيأبجريدوا في اي حته في الفريق، اي حته. يعني لو بصينا على كميه الابجريدز اللي تشيلسي عملتها السنه دي، عملت في الدفاع وعملت في النص وعملت في الهجوم وفي الوينجات، جايبين 2 وينجز. فين حارس المرمى؟ الله اعلم، انا ما اعرفش، مع ان ده انا شايف ان ده قسما بالله اهم تغيير دلوقتي، حارس المرمى، عشان عمل معانا ماتش حلو قدام باريس في نهائي كاس العالم. خلاص بقى، هذا هو حارس، هذا هو بيتر تشيك. طبعا هو لا في كاشين عن حراسه المرمى، وانا بقى في الخماسي احسن منه والله، لو وقفت في الخماسي ابقى احسن منه. يجي الرد من العالمي الجامد فشيخ جو بيدرو في الدقيقه 15، ومن ساعتها تشيلسي مسك زمام الامور. جو بيدرو طالع من الماتش ده عامل اسيستين وجايب جول. ده يقول لك قد ايه ان جواو بيدرو الماتش اللي فات ما كانش ينفع هو اللي يبدا، هو ماتش كريستال بالاس. هي عارف بقى التشكيله اللي اتلعب بيها الماتش ده كان لازم هي اللي اتلعب بيها ماتش كريستال بالاس بالظبط، ان ديلاب هو اللي يدخل يضرب جيهي ويضرب بالولا ميتشل، هو اللي وريتشارد يدخل يتخانق مع دول، مش هو بيدرو خالص. ما علينا من الماتش اللي قبليه، بس كان في الماتش ده قد ايه ان جواو بيدرو واخد السيزون ده او تحدي فكره تشيلسي بجديه، دي حاجه بسطالي جدا جدا. بالذات ان طبعا هتقول لي عايز لعيب برازيلي يعمل لي اداء كويس، هقول لك هاته في سنه فيها كاس عالم. اي لعيب برازيلي في السنه فيها كاس عالم اتفرج عليه، اتفرج على جواو بيدرو، اتفرج على استيفاو، اتفرج على ريتشارلسون يا مؤمن، شوف بيعمل ايه، 3 جوان في ماتشين منهم جون عالمي من الاجوان اللي بيجيبها في كاس العالم. شوف كونيا بيعمل ايه مع مانشستر يونايتد. فلا، ده احسن وقت لعيبه البرازيليه، بالذات جواو بيدرو كان جاي على انتقادات لما كان في برايتون ان هو لعيب مش كويس، لعيب مش افيشنت، لعيب بيتصاب كتير، لعيب ضربات جزاء بس. لا جه معانا، انا شايف احسن من كده بكتير بصراحه، لسه شايف فيه بوتنشال كمان. كده جت في الدقيقه 23 الهدف الثاني لنادي تشيلسي طريق البيدرو نيتو. انا اكتر واحد من الصفقات بس اللي جت بس هتبقى بحبهم هو بيدرو نيتو. ليه؟ اشمعنى بيدرو نيتو؟ ان بيدرو نيتو مهما كان وحش، بيدرو نيتو مهما كان مستواه متدني، بس عمره ما بينقص نقطة عرق زي ما بيقولوا. لعيب فاجر، هو لعيب، هو عارف امكانياته، هو بيعرف يجري، بيعمل عرضيات، رجله كويسه في الشوط، ما بيعملش غيره، ما بيقعدش يتعلق بقى زي بقيه اللعيبه بصراحه، يعني انا اعذروني في اللفظ، هو مش لعيب بيتعلق، هو عارف امكانياته بيلعب على امكانياته. فانا عشان كده فرحت لما جاب جول حلو قوي كمان. بعد كده في الدقيقه 34 الجول الثالث لانزو فرنانديز. ليه بقى احنا فجاه رجعنا كده؟ عشان
عندنا مدرب قرا الجيم من بعد الدقيقه 10، عرف يقراه كويس جدا، عرف يلعب على نقط ضعف الفرقه الهلهوله اللي اسمها وست هام دي، فخلانا طول الماتش احنا اللي راكبين الماتش. احنا كسبانهم 5 مع الرأفة، لان بعدها على طول في الدقيقه 54 جون موزيس كايسيدو، وبعديها باربع دقايق الجون الخامس اتشالوا. فحرفيا مع الرأفة، واحنا جايبين اصلا 3 جوان من الكورنرات، ده احنا ما كناش بنجيب كورنرز اصلا، ده رضا، ده احنا كده فل قوي. ايه الطعابه والحلاوه دي اقسم بالله؟ ايه الاكل ده يا جماعه؟ وحد يجاوب. احنا نجيب ايه؟ الكام كورنر اللي احنا جبناهم دول. ماتش حلو، ماتش كويس، مبسوط، مبسوط جدا بصراحه، متفائل جدا بصراحه في فرقتي. يلا بينا ندخل على الماتش اللي بعده، وهو ماتش يعني هو ماتش مش ترتيلات قوي، كان بورنموث وولفز. خلص 1-0 من جيبس فرنير. بورنموث مع اريولا عاملين سيزونين كويسين، بادئين السيزون كويس، بيلعبوا كوره حلوه، حتى لما اتاخد منهم خط الدفاع الكامل لسه واقفين زي ما هم، طلعوا بكلين شيتس، دفاعهم صلب جدا، جامدين بجد بجد، بيلعبوا حلو. قادر قد ايه ان يقول لك ان اريولا مدرب جامد جدا. وولفز هتهبط. وولفز تلعب وحش قوي، ما عندهمش غير يا عيني هو ستاندر لارسن وحيد اللي بيقول ها الجامد اللي فيهم، غير كده الباقي على الله ان شاء الله ما يعرفوش اي حاجه. ماتش تاني كان برنتفورد واستون فيلا، هناخد بقى هنبص عليهم كده ايه نظره ايه من بعيد لبعيد. برنتفورد واستون فيلا 1-0. انا نفسي افهم فرقه زي برنتفورد دي كسبت استون فيلا ازاي؟ المفروض فرقه استون فيلا دي فرقه كويسه، وبرنتفورد انا بقول انها هتهبط برضو مع وولفز 100%. وولفز وبيرنلي وبرنتفورد الثلاثه هيهبطوا السنه دي. ازاي فرقه زي دي تكسب استون فيلا ولعبوا عليهم ماتش حلو؟ انا مش فاهم. الماتش اللي بعديه الماتش اللي فقعني انا شخصيا، اللي انا كنت جايب مارك جيهي في الفانتسي، وهو كريستال بالاس ودي فورست. انا بصراحه اتفرجتش عليه فمش هقدر اقول اي حاجه عليه. والماتش اللي بعديه فولهام ومانشستر يونايتد. ايه يا رجاله؟ طبعا مانشستر يونايتد يقول لي كده، ايه يا رجاله مالكم؟ قلنا اول ماتش لعبتوا ماتش جامد قدام ارسنال، فشختوا ارسنال. ايه بقى مالكم يا عم سيسكو؟ 75 مليون فين يا سكوبير؟ فين والله؟ لا بجد يعني بتوع مانشستر يونايتد كده يكلموني، فين؟ انتوا فين؟ بجد يعني امبويمو وكونيا جامدين، فين بقيه الفرقه؟ وكابتن برونو فرنانديز اللي شاط ضربه جزاء على طريقه روبرتو باجي ده، يا معلم ايه دوت تموت وقفا؟ ولا روبرت اموريم اللي بيلعب لك برونو فرنانديز 6 في يا جدعان فين؟ حلوة حلوة يا ولا، ايه ده ثبتني، صدقتك واقتنعت. هايل والله. انتوا رجعتوا تهبدوا تاني بعد اول ماتش لما كلنا اشدنا وسقفنا وقلنا برافو مانشستر يونايتد. خسرتوا بس عملتوا ماتش كنتوا تستحقوا تكسبوا 4 و5 ارسنال. بس ايه ده؟ يعني ليه اول ماتش يبقى كده، تاني ماتش يبقى الفيدباك بتاعه كده؟ دفاع وحش جدا، هجوم وحش جدا، المدرب اللي قاعد معاكم ايه ده؟ تغييراته كلها غلط، معاك كوبي ماينو بره وبتلاعب برونو فرنانديز 6، معاك سيسكو بره وبتلاعب ميسون ماونت فولس 9. يا مريم ده حتى بحبك يعني. نيجي للبعبع الاكبر، وهو ماتش التوتنهام كوكي قدام مانشستر سيتي. بص الماتش ده كان اول تلت ساعه بما يرضي الله يخلص 3-0 لمانشستر سيتي، بس عمر مرموش ما كانش موفق خالص، ما كانش موفق بربع جنيه. السيتي كلها بجد عايز اشكر في توماس فرانك، الراجل اللي رجع توتنهام، مش هقول لك رجع توتنهام اصل الفرقه ملهاش اي 30 لازمه، اللي خلى فيه هويه لتوتنهام انها تعمل ماتش زي ده على السيتي، اللي هي انا واقفه هلعب عليك، هضغط عليك، همسك في رجل الكوره عادي جدا. انت يعني ايه السيتي؟ لا هي لا تهتم انك السيتي، انا هاخد وهلعب عليك كوره وامسك الكوره في رجلي. يا عم هتمسك انت الكوره، هقوم انا راجع ورا وقفلها عليك ولعب على اكتر حاجه انت ما بتعرفش تتعامل معاها دلوقتي، وهي الكاونتر اتاكس، عشان الدفاع بتاعك شوربه فعلا. وبيضغطوا على ترافورد، جيمس ترافورد. انا نفسي
ايه اللي هو بيعمله ده؟ يعني الماتش الاولاني لعب ماتش حلو قدام وولفز وصد كتير وبيعرف يلعب برجله كويس. ايه اللي عمله دلوقتي ده بقى؟ جه غلط في كوره، الكوره ده في رجل ريتشاردسون. والله ايه ده؟ يعني ايه ليه الناس اللي بتلعب اول ماتش حلو يعملوا القرف ده بعدين؟ بجد انا مش متخيل. يعني يمكن لما سمع حوار دوناروما اثر فيه، ممكن يكون جيمس ترافورد متحفظ ان هو يباص في حتت معينه من جوارديولا، ممكن. بس كفرقه السيتي ما جاتش غير اول تلت ساعه زي ما قلت لكم، اللي ضيع فيها عمر مرموش فرص الفوز او فرص احراز اي هدف بصراحه. لكن غير كده بعد فرص عمر مرموش مفيش. حتى دوكو اللي نزل مكانه، يا جدعان دوكو لعيب فري ستايلر، دوكو مش بتاع جوان، دوكو مش بتاع اسيستات، دوكو لعيب فري ستايلر. انا عمري ما اقتنعت بيه ان هو وينج افيشنت خالص. هو ده يقعد يرقص تقطع بقى منه، يجري بسرعته، هيعمل اي حاجه ان هو يجيب جون او يباصي باص صح او يعمل اسيست. فلك الله سيتي بصراحه يعني، وشكلها ما فيهاش دوري. الماتش اللي بعديه بيرنلي وساندرلاند، انا اتفقعت برضو في الماتش ده، اتفرجتش عليه. فجاه انا خلاص فرقنا على ساندرلاند الكلين شيت، ده كيس ده رقع واستقال. جيت ابص بيرنلي 2-0، وبيرنلي مقدمه اول ماتش زي القرف، بلع 3-0. اجي اتفرجت على الملخص، يا نهار اسود، ده ساندرلاند مش حاجه، ده انتوا صارفين 200 مليون تخسروا من بيرنلي، غريبه. نيجي بقى ارسنال عملت ماتش جامد. بس النقطه بقى في حاجه، فكره ليدز هي اللي فرقه وحشه جدا. ارسنال فرقه حلوه، بس ليدز هي اللي وحشه جدا. يعني ايه يا مؤمن يبقى تمبر جايب جونين؟ يعني ايه انت عندك مدافع بتاعك كورنرز برضه جايب جونين؟ لا انا عايز افهم بصراحه. يا ربنا، يا رب بقى اخلص من الكابوس ده. يعني ايه يا اسطى؟ يعني اول جون تمبر هل علينا باول هدف، ماشي عادي بتحصل. بعد كده جه كابتن بوكايو ساكا جاب حته جون حلو بصراحه قبل ما يتصاب ويطلع. طبعا مش هنسى فرصه جيوكيريس اللي جات له على طبق من دهب من حارس ليدز مسلرة الجميل، اما ضيعها كده. دخل في الدقيقه 48 جاب حته جون، خدم الوينج ليفت ورقص وجاب حته جون الصراحه اخرس اي بني ادم. وانا واحد منهم اللي كنت بتريق عليه بقول عليه فاتش بصراحه، كنت بقول عليه دخان من غير كفته. هو جيوكيريس ده كنت بقول عليه دخان من غير كفته، بس شكله طلع دخان كتير كفته قليل. عقبال ما نشوف بقى الكفته الكتيره. بعد كده طبعا ديكلان رايس اللي تقريبا كده مكابتن جيوكيريس، فاداله ضربه الجزاء وشوطه. بس اوفرول ايه رايي في ارسنال من احسن الفرق اللي بتعرف تكسب يعني لحد دلوقتي، بتاخد بالاسباب. انا مش عارف اجيب جون من اللعب مفتوحه، اجيب جون من كوره، مسهله الدنيا. مش لازم انا هلعب جمله واحده هفضل اباصي لحد اما الاقي فسفوس خرم ابره ادخل منه اجيب جول. لا انا هلعب على الطبيعي. كورنرز اما من حق اعرف اجيب كورنر، بجيب جولين من كورنر عادي. هي التفاصيل الصغيره دي اللي بتكسب فرقه عن فرقه. بس فكره ارسنال بقى من غير ساكا ومن غير هافرتز هيعملوا ايه؟ بصراحه مش عارف. هافرتز اللي كان بادئ بري سيزون كويس، وساكا اللي هيغيب 4 ماتشات اللي هو اهم 4 ماتشات تقريبا في الدور الاول، مش عارف يعملوا ايه. الناشئ دومن ده عمل ماتش حلو في الفتره اللي نزل فيها بصراحه جامد. ونوانيري لما نزل مكان اوديجارد، صحيح اوديجارد اتصاب، بس على فكره اصابه اوديجارد دي خير لارسنال 100%، لان نوانيري لعيب احسن منه بكتير. اوديجارد بقى لعيب سلبي قوي، اوديجارد بقى لعيب وحش، اوديجارد بقى مش زي من سنتين. اوديجارد من سنتين ده انا كنت بجيبه في الفانتزي وبكتنه وبراهن عليه ان هو احسن لعيب في منظومه ارسنال كلها. دلوقتي هو مفيش، هو بياخد الكوره خايف يجري، خايف يشوط، مستني يباصي، وبقى بيباصي غلط، وبقى بيرجع لورا لزوبيميندي او بيرجع لصليبا وجابرييل. استطلعكش يا لازم. لكن نوانيري
ياخد الكوره ينزل يستلم الكوره ويرقص واحد والتاني ويدي باص او جري يقوم شايط. لعيب جري، لعيب عنده 18 سنه اجرى من لعيب عنده 27 سنه. فانا شايف ان الاصابه الوحيده اللي في صالح ارسنال اصابه اوديجارد ونوانير هو اللي يلعب. كده ماتش ايفرتون وبرايتون خلص 2-0. بعد كده بقى نيجي للبعبع من امتع الماتشات اللي اتفرجت عليها وهو ماتش نيوكاسل وليفربول. يا دين النبي ايه الحلاوه دي؟ لك ان تتخيل يا عزيزي المشاهد ان ليفربول اللي كسبت لعبت ماتش زفت، لعبت ماتش زباله. ليفربول لعبت اوسخ ماتش لا شفته في حياتي، سواء من فان دايك المضحك ولا كوناتيه ولا الحاج سوبوسلاي اللي بيلعب باك رايت. قسما بالله ما يعرف سوبوسلاي النهارده. جوردن قبل ما يطرد، يعني قبل ما البقالي لا يطرد، وقبل تخيل يبقى ليفرامينتو وبارنز وجوردن الثلاثه فسحوه حرفيا، لعبوا عليه لعب، فسحوا الولد. ما كانش عارف ده لولا ستر ربك والحظ اللي كان يحالفك، وان اليسون كان طبيعي بيشيل انك تطلع كسبان 3-2. ده كرم من ربنا والله العظيم، انك تخلص اصلا الشوط الاول انت كسبان 1-0 بشوطه اصلا من بره ال 18 كانش فيها لعبه. هي جت لجاكبو لقى غرافنبرخ فاضي، قام مديها قام غرافنبرخ شايط جول. انت غير كده والله ما كنت هتيجي الماتش اصلا، والله ما كان هيجي الماتش اصلا. والله انا اتفرجت على الماتش كله ثانيه ابو وحش جدا. فان دايك والله ولا عارف يدافع ولا عارف يباصي. كوناتيه تايه، كيركيز بيلعب وهيدخل هيطرد قريب وهيبوظ الدنيا. وطبعا نص الملعب ضايع من غير ماكليستر. وطبعا صفقه 150 مليون. انا عارفك يا هافرتس الغلابه انت. كابتن فلوريان فيرتز ايه يا اسطى 150 مليون وجبنا صفقه فجره. انت طلعت على الله ان شاء الله. انت بقى مش دخان من غير كفته، انت مفيش دخان اصلا، ده انت مش موجود. انت بتاخد الكوره درجن تتقطع او تقع على وشك، تتجابي وصالك درجن تقع على وشك. ايه يا اسطى مالك؟ مفيش تاثير خالص كده. 150 مليون مفيش اسيست بالغلط، مفيش كي باس بالغلط يا معلم، ولا بتدافع ولا بتهاجم، ناقص تشخ في الملعب. بقى انت عملت كل الموبقات بقى اللي في الدنيا في الماتش ده. عاوزين نعملك بني ادم يا كلب وانت مصمم. ما انا عاوز اعملك بني ادم، انت مصمم تبقى حيوان وكلب ليه؟ جاء الشوط الاول خلص طبعا باداء كارثي من ليفربول. اول ما الشوط انا والله ما لحقت ابص على الجول. انا فجاه كنت بعمل حاجه على اللابتوب بتاعي، لقيت ايكيتيكي بيرفع، ببص لقيت جون. ده حتى ارني سلوت ما كانش لسه طالع من الطني، كان لسه طالع من الطني. لا ايكيتيكي جاب جون. ايكيتيكي لعيب حلو، ايكيتيكي لعيب فشيخ. مثلا ده احسن صفقه جابوها ليفربول من احسن من كيركيز ومن فريمبونج ومن فيرتس ومن اي حد هم جابوه. بصراحه ايكيتيكي لعيب، الكوره في رجله حلوه، الولا رجله مظبوطه على الجول كويس، فالولا ده شكله بوتنشال عالي ونبدا نفكر فيه في الفانتسي بقى. بس طبعا هل دفاع ليفربول هيسيبها كده تمشي زي ما هي ماشيه؟ وكمان بعد ما جوردن اتطرد، لا هوبا جيمارايش جول في الدقيقه 67 غلطه دفاعيه. بعد كده هوبا الولد اللي بينزل كل ماتش ده البديل اللي جايبينه كان ايزاك، عشان طبعا ايزاك اللي عارفين اللي عمله اسمه اسوله، جول في الدقيقه 88. يشاء ربك عزيزي المشاهد ويشاء ان محمد صلاح اللي مقدم زينها كروي في الماتش ده ان هو يعمل اسيست للولا ابني. ايه نفسي افهم الاداره المتخلفه دي مشيته ليه؟ رايو نجاوموها عمل جون. والله العظيم في لعيبه في الوقت ده طالما فرقتها متعادله ومتاخره ما هيشطوها فيرست تايم كده، الكره جايه له الجون فاضي قدام مدافع واحد. المفروض يعني اي حد في مكانه هيعمل ايه؟ بالذات وهو صغير في السن هيسند هيوقفها ويشوط. لا هو شاطها فيرست تايم كوره ار2 كما يجب ان تكون. وانا اسف جدا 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 وحقك علينا عمل وعلى دماغي وانت على راسك من فوق، وانا غلطان وهضرب نفسي بالنعال اهو عشان خاطر ويكسبوا 3-2 بالحظ
بالحظ وستر ربنا، غير كده مفيش. ليفربول وحشه جدا. ليفربول قدمت ازنى اداء ليها مثلا من 3 سنين، من بعد طبعا فتره كباب وكابتن مش عارف كان ايه، فيليبس، ناثان فيليبس. ناثان فيليبس، اثنين المدافعين اللي عبط دول. جد جد ماتش كان وحش جدا. فلازم ارني سلوت تبدا يعيد حساباته. كابتن ماكاليستر لما يرجع اكيد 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 الوضع ده هيتحسن. ان هو لو فضل كده على الله ان شاء الله ليفربول مش هتعمل اي حاجه. وانا متراهن مع صحابي، قلت لهم لو ليفربول خدت الدوري هتلاقوني بطلع لكم هنا في القناه حالق شعري زيرو. دي مش موجوده. وانا باذن الله واحد قادر يا كريم. انا عارف ان ربنا مش هيخزني ومش هحلق شعرها. وبس كده يا شباب، كده الحلقه خلصت. يا رب تكون عجبتكم. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. السلام عليكم.